يعيش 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 يعيش، سمونا بنغلاديش. السلام عليكم، السلام عليكم، السلام عليكم. مرحبا. شوفي اختي، واش في قولو العصبي، واش في قولو العصبي؟ انت كيفاش درتي تدخلتي اصلا عندي هنا؟ واش في قولو العصبي؟ راه غتهربي لي. فين كنعرفك اختي؟ واش كتعرفيني؟ شكون انا؟ اه. بين القولون العصبي ما عرفتيهاش؟ لا ما تهربيش لي اختي، انا ما عمرني ما دويت معاك. بلاتي نشوف الطريقة اللي دوينا بها بعدا. كيفاش دوينا مع هادي اول مرة؟ حتى راه تهربوا ليا، تقدر تقتل هادي. كيفاش اول مرة دوينا؟ ويلي انا اللي جبدته، صيفط لا هادو بخاطر. ويلي انا اللي جبدته، انا وليت نجبد ونساو. تاني مشكلة هادي، راه مخي الحسنة. انا راه ساعة القاضي والبارح قال لي نعم، قال لي شنو؟ قلت له انا نسيت اش طرا. السلام عليكم. علاش تقولي فيك القول؟ والله الا كنضحك معاك، اقسم بالله العلي العظيم. والله الا راه الحياة اجواء ومباشره، تقدر اي لحظة تقدر دير اي حاجة. كي دايرة انت؟ كي داير انت؟ لاباس عليك؟ والله الا tranquille الحمد لله. كي دايرة انت؟ كي غادا مع الوقت؟ انا tranquille، tout va bien. والله والله الا tranquille، والله الا حسنتي ما شاء الله. نعم. À chaque fois كنا كنصيفط لك des messages، tu réponds. بلاتي سمحي لي نقول لك واحد ثلث ساعه، خليني ندوي ثلث ساعة. واش ساعة. واش مثلا ال message ديال الشمس والقلب صيفطتي ليا تي، وانا عاد صيفطت لك ومسحتي وخليتيني داير عام صيفط انا الاول ولا انا اللي صيفطتي ليا القلب ولا والشمس وانا ندير لك عليها حتى انايا le cœur. يعني السلوكه مرتبطة. يعني صافي t'as tout compris. صافي انا ما كاين والو اختي، بحال اختي. انت بحال خويا. وين صافي والتصونيه ان شاء الله راه الخير علينا حنا. انت راك بحال خويا، قسما بالله تتفوج عليه، تضحكني تضحك لي العائلة. والله الا تبارك الله عليك وما شاء الله عليك. والله الا انا الحمد لله انا راه الدار ما كنتحرك ما والو. الله يحفظك. واعر انت راك زوين. ب 30 درهم كيضروني في نيفي تقال، خاصني ناخذ وحدين. قال لي واحد 2000 درهم خفيف. درهم تما كيضروني هنا في نيفي. وفين شاداها بعدا؟ راه حنا راه ما فاهمين والو. انا شاداها في كازابلانكا. انا غادي نجي عندك الجديد، عندك تخليني عاوتاني في الامريكان. تيومن الامريكانيه خليتيها في لوطيل بحال هكاك شاده la chambre وداك الشيء. لا تيومن غتجي؟ غنجي بوحدي. ويلي على ما غنجي. عندك طوموبيل؟ عندي الطوموبيل. انت عندك طوموبيل؟ كتعرف عندي طوموبيل ولكن ديال اشرف صاحبي الاول ديالي بغى يعطيها ليا، نخليها انا contact، فهمتي؟ contact وطويلة وكبيره وكتبقى غادي. وكملي ليا، كتعرفي تعدي شي من الورقة؟ شنو هي؟ كتعرفي تعدي شي من الورقة؟ كتعرف انت دير ركوب الخيل؟ وشي من الورقة كنعرفوا نديروا ركوب الخيل والسباحه. شي من الورقة زعما اتاي ديال الصحراء. تنعرف ليه، نوريه ليك راه. لا حيت عزيز عليا الاتاي صحراوي، اقسم شي من الورقة اتاي صحراوي الدراري. وسولوا صحراوي، سولوا صحراوي. ها انت. لا هذاك مكناسي. انا عاود لك قصة هذاك. شوفي انا عاود لك قصة هذاك. كان معايا السي حكيم، واحد تبارك الله، واحد السيد سخي في الحبس، المهم ما نقولوش علاش مشدود، والله يخلي لي وليداتو والله يفك سراحو وبجهد الله دايزه. المهم عنده 10 سنين الله يطلق سراحو. وقولي لي عرفتي، قال لي الروج، قال لي كان عنده صاحبه صبليوني كيبيع الروج هنايا، عنده معصره ديال الروج في مكناس. قال لي واحد النهار طاحوا لي جوج كلاب، عيطوا لي جابوه من فاس، قال لي طحن راه كون دابا هادشي شي قزيبه ديال الكلب تما في داك الروج. علاش انا كنقول لك شي من الورقة؟ كنقول لك راه هو اللي خدام في هذا الوقت. شوف اخويا قسما بالله لا هو اللي خدام، انا ما نقدرش نعيش بلا بيه. راه بحال الحوت ما لقاو كيديروا ليه، ما لقاو ما يرشوا ليه، ما لقاو ماشي بحال الدجاج كيدقوا ليه براوات وفيه الشخره. اي نموت. والمهم دابا سمعيني. كنسمعك. دابا انا ان شاء الله راه غادي طالع. انا راه هابطة. انا غادي طالع للفضاء واحد السيمانة، اقسم بالله ما كاين لا stream لا ولا ما يمكنش. ما بغاو حتى واحد. لا شوفي راه كتقلب، راه شامبوان اللي بغيتي ديرو راه كيخرجوا، راه فضاء، وراه 5 فضائيين، مركبة زجاجيه وطائره زجاجيه كتهز 6، 5 فضائيين وانا راه 5. هادشي اللي خفنا منه. راه هما قالوا لي الياس عندك دي ادم ولا ولد القباجي يفتح لك تما ولا جا. قال لي خاصنا 5، حنا هما 5 وانا هو السادس. سيمانه لا بغيتي تجي لمازاكار راه عندنا منتزه. لا c'est pas ça. راه الشي اللي راكب اللي سايق المركبة راه هي انا. تركبي قدام انت تطلع الفوق. فوق مني وادي بغيتي تقوليها. اضحك معاك. ناري مالك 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 اخويا مالك، ها بشوية ها بشوية يا بشوية عليا. نغني لك واحد الاغنية. بحال هذيك الاغنية اللي غنيتي للتونسيه. لا هذه مغربية. يلا اي قول لي. عزيز وغالي انت يا نور عيني، يلي ملقاك في الشدة والبعد قريب ليا، من اليوم رزقني بيك ربي وانت زينة حياتي، يا وليدي يا غالي انا في الحروة والمرة معك ونبقى معك. يا صدرك غنبقى معاه ونبقى معاه، على بالك يا ولدي. كي جيتك؟ قسما بالله راك واعر، قسما انا راه انا راه سيمانه وغنتلاقى انا وياك، عندنا منتجه. اش فين منتزه؟ منتزه سياحي مازاكان حدايا، عقت بها يلاه اكتشفتها. كيسحب ليا منتجع، ما كنبغيش المنتزه. لا راه محميين و sécurité وسويتات وفهمتي وشي من الورقة وفهمتي، انت غتمشي ليا، تمشي بعيد تمشي بعيد تمشي بعيد. اما مشيتش الحوزيه كتوحل ليا فيها الرويضه، 4 مرات نعيط dépannage جات شي 2000 درهم. ربي عندك يا الياس. ما عندي والو، انا عندي الله عز وجل. اشرف قباج عنده واحد الطوموبيل كينعس، كنبقى ندور بها انا كنستغل الفرصة. صافي المهم شوفي، شديت لك وقتك بزاف وشديتي لي وقتي بزاف، نتشاوفوا. راسك وتهلا ليا في الناس ديالك، وتهلا ليا في ماماك وفي باباك. صافي ضروري، هادوك فوق الراس. ونقول لك واحد الكلمة، غنجي جديدة انا غدا جاية. لا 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 غدا لا. عافاك. شوفي غنقول لك واحد الحاجة. قول لي جوج الحوايج. لا وحده فيها بزاف. La familia es todo، la familia es todo، العائلة هي كل شيء. Gracias. يلا تهلاي ليا في راسك وراكي من الكوكبه الاولى، وسلمي ليا على كاع الناس اللي كتعرفي. يلا شرق شرق عرق. إذا كنت من المتابعين اشترك الآن في القناة، اشترك الآن في القناة ديالي ليصلك الجديد بالضغط على الزر الأحمر أسفل القناة مع تفعيل.